السلام عليكم اخويا، كتبيع هاد الموتور ياك اخويا؟ خويا لا كتب الله راه كنبيعو، انا راه ما جيت للسوق غير باش نبيع. قول لي اخويا، 2024 الموتور ياك؟ لا صاحبي، راه 2025 وراني غير تزيرت بالفلوس باش باغي نبيعو. انا اخويا راه بان لي الموتور مازال جديد، ولكن قول لي اخويا شحال الثمن؟ انا راه شاري ب 10000 درهم، عطيني غير شي 5000 درهم ودي، راني باغي غير نفكو عليا دابا. عليني مزال. صافي اخويا، شاري منك. عرفتي اش غدير؟ ونقص لها غير 500 درهم على ديك 5000 درهم والله يسخر اخويا. 90000 ريال وراني غير مزير الفلوس، والله ما نبيعو بهذا الثمن. عرفتي شنو غدير دابا؟ يلا اخويا نتكاتبوا، شتي السوق دابا راه قريب اخويا، يلا. لا خويا، انا راه ما نتحركش معاك من هنا تعطيني العربون، تعطيني واحد 2000 درهم العربون وها انت الموتور شدو بيدك ونمشيو نتكاتب. سير اخويا، ما قلتي حتى عيب. هاك اخويا، ها 2000 درهم، ها هي، بسم الله، راه هار داك ال contact اللي ها هنايا. هو اخويا. يا بسم الله. زيد اخويا، يلاه نتكاتب. يلا اخويا زيد، راه هو الموتور ديالنا سبك. خيص لك. اما راه دخينا هذا هرب ياك لاباس. حط الموتور يا الشفار، وهذا الموتور هذا سيمانه وحنا كنقلبوا عليه. اما خلينا فين دورنا عليه. والله اخويا انا مشفر، والله الا خويا كنت غنشري من عند واحد خينا وعطيته 2000 درهم ديال العربون، كنت غادي انا وياه نتكاتبوا. واحد الهضرة هادي ما تقولها لناش، تقولها عند البوليس، ودابا هادشي معنا الكوميساريه. قسما بالله اخوتي انا مشفر، انا راه غير بيع وشري، راه عطيته 40000 ريال ديال العربون، انا راه غير نصب عليا وطلع حرام، انا راه ما شفرش اخويا. هذا اخويا زهير ما غنستافدو من حبسو والو، الله خليه هرب وليد دا الموتور. وعرفتي ما يجيك مليح، هاد المرة حنا اتقينا فيك الله، ولكن مرة اخرى وعرف شنو تشري. يلا سير بحالاتك. سير الله يرحم لكم الوالدين، واخا مشات لي 40000 ريال ماشي وسير مشكل. سير بحالاتك. يحلف لي الله اخويا، مشات لي 40000 ريال أخويا. وتعطلوا عليا هادو. اهلا خويا محمد، وراه الموتور دينا للكراج، يلا عطينا ال paie ديالنا. ياك بعدا الامور دازت سلامات، الموتور دخلتوه للكراج وهاك هو ال paie ديالكم، وخليهم نقيد واحد الضربة وغادي نعيط لكم. صافي هاك عطيته هو ال paie ديالو، يلا الله المعين. المعلم واش 2000 درهم عطينا منها 800 درهم، ماشي انا ناقص. وراه عنده الصح المعلم، راك ضيعتينا في هاد الضربة. دابا سيروا الضربة الجاية غادي نتهلا فيكم، يلا تحركوا عليا خليوني نفطر. ها حنا غاديين.